السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين على خير؟ كي دايرين مع هاد الاجواء فصل الربيع؟ يا ربي ترحمنا بالشتاء، يا ربي يا ربي، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، يا ربي يا ربي. تكون هذه الدعوه ديال كل مسلم باش ربي الحبيب يرحمنا، يا ربي يا ربي ترحمنا وتلطف بينا يا ربي، وتعفو علينا بالعفو ديالك، اللهم امين. باش ترفع علينا هاد الوباء وهاد الامراض، هاد الشيء اللي حنا ولينا عايشين فيه، يا ربي اللهم امين. سمحوا لي خوتي لا طولت عليكم، راه مرضنا والله القاسم، عرفت حتى كتغيم ونقولوا يا ربي الشتا غطيح وكتولي تخرج الشمس. اللهم لك الحمد يا رب، اللهم لك الحمد. سمحوا لي نجيب لكم هاد خلد التفاح اللي هو وصفة رائعة، غزالة غزالة بزاف، لا للتخسيس ولا لأي حاجة. دابا نقول لكم الطريقة ديال التخسيس في الاخر ديال الفيديو، غزالة مجربها انا على راسي. دابا المهم انا اللي غنقول لكم عليها هو على الصدر خوتي اللي كيكح، اللي عنده ديك الكحة يابسة، ديك السعلة الجافة بزاف، واللي عنده الكراجم ديالو ملتهبين مع هاد الوقت اللي ما كايناش الشتا والامراض كثيره. عرفتوا راه كان جاتني واحد الكحه بعيد عليكم، عرفتوا ما كنعش بها، ملي كندير راسي على المخده كتقول لي هي صافي والله لا نعسيه. والله القسم عانيت منها، شريت السيرو ما دار لي والو، السيرو ما دار لي حتى شي حاجه. كملت القرعه خليت فيها واحد 3 د المعالقات، صافي يأست منه، رجعت مشيت شريت دواء اخر عاوتاني شربته نهار ونص ما دار لي حتى هو والو. قلت والله حتى نفتش على شي وصفه طبيعيه. كنشرب الزيت، انا من طبعي كنشرب الزيت في الصباح زعما ملي كتكون فيا الكحه دائما، ولكن اخوتي والو ما نفعش معايا. وانا نلقى واحد الخبير في الاعشاب وهذا الشيء بحال اللي كنشوفو دائما في اليوتيوب، بزاف اللي كنستافدوا منهم والله القسم. عرفتي الا تبعتو راه اكثر من 80% راه الوصفات ديالهم ناجحه. انا زعما ماشي غير دابا منين درت هاد القناه ولا لا، من دائما انا مبليه بهذا الشيء، كوزينه عندي معشابه فيها وكنجرب. انا من طبعي كنجرب، يعني كنوضع الثقه وكنقول بسم الله وكنجرب الحاجه. وجربت هاد الوصفه في الصراحه راه عتقاتني. هاد خل التفاح انا في الصراحه كنصاوبو بيدي، ولكن هذا راه كنت مشيت شريته من مرجان، كنت في الصيف خرجت ولقيته بثمن رخيص وقلت علاش ما ناخذوش. كانوا دار فيه التخفيض، خديته غير بشي 18 دراهم ولا 20 درهم، وراه حتى هو غزال في الصراحه والله القسم الا جبرت عليه. درته هو والماء مغلي، غليت الماء. بالنسبه اللي ما بغاش يغلي الماء وعنده المياه معدنيه سيدي عليه، سيدي حرازم اي ماء معدني يمكن له يستعمله. انا غليت غير الماء في الصراحه في الدار، غليته. منين درتو يغلي درت فيه واحد العويدات ديال القرفه، قياس ديال 2 ولا 3 د العويدات، كل واحد على حساب الكميه. انا هاد الكميه اللي غندير راه درت غير شويه. انا جربته وعاودته حتى جبرته مزيان والله القسم، وترددت على هاد الوصفه لان درت واحد الوصفه الطبيعيه وشفت بحال اللي ماشي بزاف د الناس اللي شافوهم. وانا كنأكد بالله راه الحاجه الا ما جربتهاش على راسي والله ما كنديرها. ما نقدرش نضر شي واحد بشي حاجه ما نفعتنيش ونديرها باش ناخذ اللايك ولا شي حاجه. وغاني هو الله ما كنتسناو زعما الغنى من عند الناس، غير اللي بغى من فضل منه يتكي على ديك اللايك باش يساعدنا وصلوا الفيديوهات ونستافدوا حنا وانتوما. الله يجازيكم بخير، وتضغطوا على الزر الاحمر باش يوصلكم اي جديد. هالوصفه كما كتشوفوا خوتي معلقه ديال العسل. هاد العسل راه حتى هو زوين، عرفتو فيه واحد المذاق غزال. هاد الماركه راه هاد اسبانيا زوينه، حتى العسل ديالنا غزال. شتو خا يكون العسل ديالنا زايد شويه غير زعمو خذوه. راه كاين دابا عندنا ديك العسل ديال الجمعيات والله القسم الا فن هذاك، غير خذوه بعينكم مغمضين يعني بكل ثقه. خصنا نحاولوا نردوا الثقه في المنتوجات ديالنا، راه
ماشي كلشي فحال فحال، غير كيقولوا واحد الحوته حاشاكم كتخرنز الشوارب، ما راه غزال في الصراحه. درت ديك المعلقه د العسل مع 3 د المعالق ديال الخل، 3 د المعالق كبار، المعالقات يكونوا عامرين. ديك الماء راه عندي مغلي، قلت لكم دايره فيه العويدات ديال القرفه، راهم غزال اخوتي والله، غير جربوه، ثقوا فيا وجربوه ورحموا لي الوالدين على هذه الوصفه. شوفوا تقريبا راه 3 د المعالق، شفتوا شحال عطاوني ديال الخل في الكويس، كاس غير صغير عندي، درت له تقريبا ما كاملش نص كاس، زدت له ديال الماء طايب. هذيك الماء راه عندي فيه عويدات ديال القرفه مغليين، غادي نوريه لكم بعد ما نحرك هادشي مزيان. وصفه السالميه اللي كنت عطيتكم حتى هي راها غزاله، رجعوا لعندي القناه، الفيديوهات ديالي الاولين راها غزاله ديك الوصفه السلميه، والله القسم الا غترحموني عليها الوالدين. ثم العويدات القرفه انا درتهم غليتهم مع ديك الماء، القرفه مهمه منشطه للذات ديالنا وغزاله بزاف وكتسخن في هذا البرد، البرد بلا شتا الله يرحمنا. خلطتهم انا، من الاحسن نديروهم في قريعه كتشد، هذا غير باش صورت معكم وصافي. والكميه اللي درت انا في الاول درت كميه كثيره ماشي هاد شويه، انا درت كاس ونص ديال الماء ونص كاس ديال الخل و3 د المعالق د العسل، غير جربوها راها غتنفعكم والله القاسم فنه. واخا نعيا نقول لي، قلت بالمعاناه اللي دوزت انا وشربتها وجبرت عليها باش كتلقاوني كنهضر بهذه الثقه وهذا، لانني متاكده منها. كذلك الوصفات السلميه راني مجرباها على راسي. من بعد عندي واحد الوصفه اخرى غزاله وخطيره ان شاء الله غادي نقولها لكم للسيدات بالخصوص، صالحه للنساء بالخصوص، غزاله. هذا الخل راه عنده فوائد كثيره بزاف، ماشي غير الكحه وهذا. بالنسبه لديك كاس ونص ديال الماء و3 د المعالق د الخل، عفوا نص كاس د الخل و3 د المعالق ديال العسل راه درتهم راهم غزلان. شوفوا اللي عنده الكراجم ملتاه بين ما كيقدرش يبلع وحلاقمو مدعدعين يديرها وياخذ معلقه ويمضمض بها فمو مزيان، يحاول يخليها اطول مده تقدر ويكون مدفي شي شويه، حاشاكم ويبزقوا ما يسرطوش، ويدير عاوتاني المعلقه الثانيه عاوتاني ويمضمضها عاودو يبزقها، والثالثه عادي يشربها. وطريقه الشرب ديالها ما تشربوش بحال اللي كنشربوا الدواء ديال الفارماسيان، كنشربوها بالنقيطه بالنقيطه بالنقيطه، نهبطوها لحلقنا باش حتى الحلق ديالنا كيستافد، كنستافدوا من ديك الخل وهذا، وما ناكلوش موراها مباشره، نبقاو واحد 4 ساعات هكا يصبر الانسان على صحته واحد شويه. كنشرب معلقه ونص كبيره للناس اللي كبار، الوليدات الصغار حتى هما يمكن لهم ياخذوها، الوليدات ما فوق عامين قل الا، الوليدات اللي ولاو تبارك الله كياكلوا في حالنا الماكله الخبز والبيض وكل شيء هادوك ياخذوها. هادوك سنعطيوهم غير معلقه صغيره 3 د الوقيتات في النهار. شوفوا غير تبعوها، ماشي تشربوا الحاجه واحد المره وتقولوا لا ما قدرتش، ولا نشربوها في الليل في الصباح قولوا ما دارت والو. نديرو كما كنديروا الدواء د الفارماسيان، كما كيكتب لنا الطبيب الورقه كنتبعوها نلتزموا بها، هكاك نلتزموا بهذه. والله القسم الا غزاله، انا نشرب بديتها في الصباح، درتها في الصباح، شربتها مورا الغداء، شربتها انا حتى مورا العصر عاوتاني شربتها 4 د المرات، وشربتها في الليل. والله القسم ديك الليله كحيت شويه، لا غدا عاوتاني نضت شربتها في الليل غير واحد 2 المرات، سعلت النهار الثالث قسما بالله ما عاودتش كحيت. انا كنهضر معكم بكل ثقه متاكده، ما نقدرش نجيب شي حاجه اللي تحشمني معاكم، راها غزاله.
وارتاحيت عليها. واللي بغى ينقص الوزن كذلك، انا راني كنت كنغلي ديك الطرموسه الصغيره اللي كتشوفوا، راها كتهز لي تقريبا يطرو لارب ديال الماء. هذه كنت كنخدم كندي فيها القهيوه ديالي، كنشرب ديك، كنعمرها بالماء مغلي وكنخليه، ماشي كنشربو مغلي حتى كيبدا يبرد شويه على القياس اللي نقدر نشربو، ما يكونش بارد. وكندير فيها 2 معالق كبار د الخل وكنت كنشربهم. كنجلس ونشرب ديك القريعه شويه بشويه حتى كنساليها، وما نفطرش ديك الساعه حتى كدوز ساعه ونص. هذه بالنسبه اللي بغى ينقص يحيد الكرش. العيالات حنا تبارك الله في الصيف عاد كيبانوا لنا القناه، هذا خارج من هنا وهذه من هنا، وانتم كتعرفوا تبارك الله في الشتا كنبقاو غير على المواكل. وبالصحه والراحه، وما تنساونيش خوتي من الدعم ديالكم، راني محتاجه ليه. الله يجازيكم بخير. واللي جربها وجبر عليها ما ينساليش، يا الرحمه الوالدين، الله يجازيكم بخير وشكرا.